Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم معي بنت خالي، راح نشوف تحديث MM2 الجديد. هي ما بتلعب كتير MM2، فيلا let's go. معنا هون يعني يا جماعة صرت احب ال insect عشان اورجيكم. insect ولا insect، ما بعرف شو هو. insect insect تحت المقعد، تحت الجلوس. زي ما بتشوفوا هون عندنا غرفة، وطبعا هي حتكون مطلة على البركة بتجنن، وتحت في غرف كتير الصراحة، وكل غرفة أحلى من التانية. هو زي هيك اوتيل يعني. شايفين هون كمان شناتي سفر. شوفوا شوفوا كيف تحفة، حرفيا بجد تحفة يا جماعة. اعذروني لو الصوت شوي ملخبط صوتي، بس انا بلعب بتليفون بضلني احط اصبعي السماعة. انتو فكرتها طيارة والله العظيم. انا كيف بدي انزل على الشط؟ وين الشط؟ خلاص راح العب هيك. okay guys، هاي المسدس. I'm sorry يا جماعة، بس شوفوا هون، هون بنيجي بس هيك. يو ربحت هاد. okay okay، وبنيجي هون حياة واقعية عادية، يعني سباحة وكذا okay guys، ابصر صديقتي شو عم تعمل بتحاول شكلها طلعت. ما بعرف. هون احلى اشي انك بتضلك تتهزز شوي شوي بتبلش تسرع، يعني لما تكون زهقان. شايفين على طول بلشت تسرع، وانا بحاول اتحدى حالي واطلع فوق النخيلة. نخل او نخيلة، انتو شو بتقولوا لها؟ غريبة ما عم بسبحني والله، كنت انام واسبح شوي اطلع. يا الله بكره انا ما اقدر game. لا برضو هاي غرفة جديدة، معقول بيت كمان جديد. okay هذا نفس البيت اللي كنا فيه قبل، شكله الناس حبته. مش عارفة كيف ألعب لعبة بطريقة عن جد غريبة. في ناس جوا البحر ميتة. شوفوا هاد كيف بسبح. وهون أكيد ما بننسى الزحليطة الشوكولاتية. يا جماعة الكل بدأ يسبح، والله لو انهم عرب كان قلت لهم مين بحكي ذوب تحكي يلا اسبح اسبح، بدناش قتل وما قتل كذا. اهرب يا معلم، راح منك نتعلم. ايه ايه اهرب يا معلم، راح منك نتعلم. شوفوا يعني انا بقدر هيك بدي اطلع هون وتنتحر. لا ما عجبني الفندق، فيه اشي خاطئ عن جد، يعني انا ما عجبني، بدي اشتكي. اهرب يا معلم. واحنا يا اخي هاي الدبابة اللي معها، هاي الدبابة بفكرها حدا ميت على الارض كل ما تكون واقفة هاي البنت. بدي اطلع الطابق الفوقاني. الاسانسير معطل معطل معطل، يعني نضطر ننزل درج ونطلع درج، يعني بلاش تفكير. توي اعرف مين هو القاتل. لا شو تسوي، انا صرت الخبط عن جد. okay guys، بدي انزل انا هون، ما يمديني انزل بدون صوت القاتل، ما اقدر اعيش. احنا منك نتعلم. ايه ايه اشوف صديقتي معي. لا مش معي، شكلها هي بتستحي تصور. ايوه بتستحي. ليش كل ما انزل على البحر بسمع صوت قتل؟ Oh my goodness, oh my goodness. يا اخي هربوني. ما قدرت تقتلني. لسه نحن ما استكشفنا الباقي اللي هون. وطبعا في عنا كل بيت، وكل بيت فيه تحديثات احلى من التاني. شوفوا هاد، يعني هذا بيت عادي، اعداد وترويقة وهيك يعني. هاد كمان نفس الشي، بس ما اعتقد رح اورجيكم اياهم كلهم قبل ما تليل الدنيا، قبل ما تليل الدنيا، قبل ما يبدا ال game. هاد مبيع لانه هي هاي موجودة. وهيك هون في هو بيجمع سمك وبيبيع كمان. هاي عنده كراميت، كراميت سمك، كرانيت سمك. نسيت. بسم الله. لا خلص، عن جد انا زودتها والله حبيبي. معلش لو مدة الفيديو طويلة، بس هو يعني كل فيديو حلو بدها تكون مدته طويلة. ما قتلني سبحان الله. اهربي يا بنت، والله ما بتعرفي يلا شو بخبي لك. والله كنت جاي اتخبى هون، اتخبيت هون مرة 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 خايفانة. وش اسوي يا جماعة؟ احنا الثلاثة طلعنا اللي كنا متخبيين. جماعة حد بيجلد جلد. هيا هنا. تتخبى هون. Okay guys، انا ماني عارفة شو اقولكم، بس مرة متوترة. كنت وضافوا هاي الميزة تبعت الصوت. هاي ها هنا يا جماعة، اعذروني بس هيك السهم لاني متوترة انا. Okay guys، لا خليه هيك طالعة هاي. Okay نشوف مصارين قديش صاروا. عم حوش لهاي الحركة، ما بعرف اذا حدا عرفها. هاي لانه كتير قريبة كتير كتير. نفسي يكون murder. يا الله لو في هاي دفع Robux عشان ال murder، عشان يطلع لك 15 مرة murder. ابحث، اعطينا 3 Robux. كل الناس حتيجيهم. يا جماعة انتوا دايما امشوا بالاسعار الخفيفة، اقولكم ليش. لو مشيتوا بالاسعار الغالية مستحيل يجي عندكم حدا. لما مشيتوا بالاسعار مش غالية رح يجيكم ناس كتيرة وراح تشتري لانه السعر كتير رخيص. هذا بس اللي كنت اقولكم اياه. ولا تنسوا اليوم كان معكم، لا لسه ما خلصت، انا تركت تهرب من الفيديو، بس انا ما ابغاك تهرب من الفيديو. نيجي لهذا البيت، هو بيت عادي لطيف خفيف، او تغير مكان تصويت المكان هيك صار، وبطلنا نقدر نتشعبط على هذا المكان، بطل في مكان سري. اعطوني رأيكم فيهم. وغيروا السلاح اللي مع الراجل هذا، يعني خلاص السلاح هذاك انباع كامل اعضائه. إذا بتحبوا مرة تانية نلعب مع بعض MM2، لكن في ضيفين حيكونوا معنا، يا ضيفين يا ثلاثة، يا ضيفين يا واحد. Okay، إذا بتحبوا، يعني أنا لسه ما أخذت الرأي منهم. خلينا نحن نروح على الساحة ونعمل هاي المقدمة النهاية الجميلة اللي اليوم استفدنا من حلا كتير فيها. Okay guys، وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لا تنسوا تحطوا like وال share وال subscribe. ازنخة، رح يخلص الفيديو. Okay guys، هيك بيكون انتهى الفيديو. Okay guys، واليوم هيك وهيك اليوم بنكون شفنا تحديث MM2 الجديد. شو شو سوي شو سوي نروح مكان بعيد واعمل مقدمتنا نهاية الفيديو. Okay هيك يا guys ليش صرت احكي زي ام خلودة يا guys؟ Okay وهيك بيكون انتهى الفيديو لليوم، وشفنا تحديث MM2 الجديد تبع الصيف. لا تنسوا تحطوا like وال share و subscribe وتوصلوا الفيديو 10 لايكات ما فيها علشان نستضيف ضيفين او ضيف واحد جديد. وبس، see you بفيديو تاني. See.